ريال مدريد بالطريقة المحببة ليه انه يكسب بيها. ريال مدريد يعني من الطبيعي لما تتفرجش على الماتش وتسأل مين اللي كسب في النتائج الأخيرة، مين اللي حط الجول الأخير، مين اللي كان بيضغط جامد قوي وبيحصل من الفريق المنافس ليه أخطاء وهو بيستغلها كويس جدا، يعني هتقول وانت مغمض كده ريال مدريد. الغريب ان اتلتيكو مدريد هي اللي شربت ودوقت ريال مدريد من نفس الكاس اللي بتدوقه لكل المنافسين. كلام في كورة مع احمد نصر. اعمل لايك للفيديو وتعالى نتكلم عن فنيات مهمة جدا في المباراة. اول حاجة لابد ان انت تعرفها كمشجع مدريدي ان الكورة مكسب وخسارة، وان اللي كان بيحصل مع الريال الفترات اللي فاتت دي ما الى هو يعني دراسة كويسة جدا، لعيبة كويسة جدا، ادارة كويسة جدا، ومدرب كويس جدا، لازم يحصل النتيجة دي. ولكن المنظومة بتاعت ريال مدريد ما كانتش حاطة في بالها ابدا ان في حد قاعد بيراقب ده كويس جدا اسمه سيميوني بعد الماتش اللي انت غلبته فيه بالعافية وبالقوة وبكل ما تحمله العنف لما غلبت اتلتيكو مدريد قبل كده في السوبر، فهو تقريبا ابتدى يركز ويعرف نقاط ضعفه، ولان هو مش مدرب فاشل ركز برضو على نقط قوتك في مباراة برشلونة. فبالتالي الراجل جاي مذاكر، وانت زي ما اديته كده كارت اصفر ان اللي هيغلط قدامك انت مش هترحمه. ولان لعيبه ريال مدريد من ده لده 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 لماتشات عنيفه زي ماتش برشلونه، لماتشات عنيفه زي ماتش اتلتيكو مدريد اللي خلص 5-3، فدي كانت مجهود بدني كبير جدا على اللعيبه. ولكن خلينا متفقين ان اللي حصل في الماتش ده بعيدا عن قدرة سيميوني القوية في قراية الخصم والمذاكرة كويسة جدا اللي عرف يعملها لريال مدريد، الا ان ريال مدريد كانت الخسارة دي بفعل فاعل. حصلت الجريمة الكاملة الفنية. ريال مدريد الحارس لبسه جونين ملهمش اي علاقة بالكورة. يعني مش عارف الوم مين، هل الوم الاصابات ولا الوم انشيلوتي ولا الوم الحارس اللي مش مركز وان الفرصه ما بتجيش غير مره واحده في العمر. حتى لو خرجت من ريال مدريد اسمك حارس كنت بتلعب في ريال مدريد، فاكيد هتخرج تروح نادي كبير. ليه مش متمسك بالفرصه؟ ليه ما كنتش مستعد نفسيا؟ ليه حاجات كتيره جدا. اهداف اتلتيكو مدريد كانت عباره عن اخطاء الحارس، ليس الا انا ما شفتش يعني تسديده من بعيد او 1-على-1، ده بخلاف جون جريزمان. هو ده اللي انا هتكلم عليه وهركز معاه كويس قوي، لان دي برضو الجريمه الثانيه اللي حصلت في ريال مدريد اللي انتهت بيها المباراه. فطبعا خلصنا من المجرم الاولاني اللي هو الحارس اللي خلص على احلام وجناحات ريال مدريد واماله في التركيز على الفوز. الجريمه الثانيه هو الاستسلام او التوقع الخاطئ من تشاوميني ومن ناتشو، ان يعني جريزمان هيضيعها. يعني الاتنين راحوا مسكوا بعض في قلب ال18، سابوا فينيسيوس يغرق وياخد العلامة الكاملة في غلطته، وانه غلط بنسبة 100%، ومحدش من اصدقائه قدر او من زملائه في الملعب قدر ان هو يلحقه. الكرة اتلعبت طولت من فينيسيوس، استغلها كويس جدا جريزمان. وجريزمان من اللعيبه الكبيره، راجل واخد كاس عالم، راجل واخد يورو، راجل يعني تقيل، خبرات، مهارات، كل ما يحمله من قوه ممكن يمتلكها لعيب هي عنده. فلذلك ما ينفعش ان انت تتوقع دايما انه هيقلش. انت مش رايح كريم بنزيما ولا رايح هاري ماجواير مثلا. ده جريزمان وفي ديربي وفي ماتش قوي وفي كاس ملك اسبانيا اللي دايما ريال مدريد حظها وحش قوي فيه. ازاي يا تشاوميني انت وناتشو الاتنين ماسكين بعض وتتفرجوا عليه؟ يا ترى الراجل هيحطها ازاي؟ حطها بذكاء كبير جدا في سقف الجون باسلوب وبطريقه خلصت على لعيبه ريال مدريد. حتى ريال مدريد لما حاولت انها ترجع تاني الاوفسايد حرمها من انها تكون في المباراه. نفسيا لعيبه ريال مدريد انتهت
تقريبا، وحتى في الجون الرابع وانت بتتفرج انت شايف ان اللعيبه بتاعه ريال مدريد هي خلاص تاكدت انها خسرت. ودي حاجه جديده على لعيبه ريال مدريد، او حاجه جديده عليا انا كمشاهد، ان لما اشوف ريال مدريد يعني الارقام بتقول انه هيخسر، الاحصائيات بتقول انه هيخسر، سر المباراه بيقول انه هيخسر، ولكن اللعيبه اللي في الملعب دايما بتعكس الواقع، بتخلي الامر مختلف تمام. نيجي بقى عند اتلتيكو مدريد، الامور التكتيكيه او التوجيهات بشكل سريع كده بالنسبه ل اي حد ممكن يكون مش متدخل قوي في فنيات الكوره، هو ان كل تحركات جريزمان هي كانت عكس تحركات بيلينجهام. بيلينجهام راح يمين، جريزمان في الشمال، بيلينجهام في اليمين في الشمال، جريزمان في اليمين. ودي كانت اكبر ثغره موجوده في ظهر نص ملعب ريال مدريد، وده كان بيخلي جريزمان بيعرف يستلم في ظهر لعيبه ريال مدريد بشكل سريع وبشكل سلس. تاني حاجة وهي ظهر مدافعي ريال مدريد والتغطية العكسية اللي كانت سيئة جدا في المباراة اللي زي دي. لولا ان دول لعيبة ريال مدريد لكانت المباراة خدت شكل تاني غير كده، ولولا ان يعني الاخطاء اللي ارتكبتها اتلتيكو مدريد في بعض الكور لكانت المباراة خدت شكل تاني خالص. وعشان كده عايز اقول ان شابوه جدا سيميوني، من المدربين القليلين جدا ان لما اخسر من مدرب اعرف نقط ضعفي على الاقل واوقفها. مبقاش عارف ان فينيسيوس لعيب بيحب المساحات وقبله بدفاع متقدم زي تشافي، ما هو هياخد 1-على-1 وفي ظهري مساحة كبيرة ساعتها هيستغلها. انك تلعب كاونتر اتاك وتبقى عارف هتعمل بالكرة ايه اول لما تمسكها، ده امر لابد ان يتقال عليه شابوه لسيميوني، لان سيميوني لو ما كانش عارف هيعمل ايه بالكرة لما يمسكها ويتحرك ازاي في ظهر لعيبه ريال مدريد، وان يقدر يخلق من نص فرصه واهداف كمان، وبالمناسبه الحارس بتاع ريال مدريد ساعده على ان افكاره تتحقق، ده يبقى المدرب الذكي. ده ما شفناهوش من تشافي. طب اتلتيكو مدريد استفادت كويس جدا وفادت كل الفرق اللي موجوده في كاس ملك اسبانيا. وحش زي ريال مدريد موجود في كاس ملك اسبانيا، يعني نقدر نقول ان نسبه ان انت تاخد البطوله دي بتقل، يعني نسبه 90%، بيبقى في 10% كده اللي هم بتوع الحظ لو قدرت تكسبه. اتلتيكو مدريد راهنت على ال 10% دول وقدرت انها تخرج ريال مدريد، وبطريقه زي ما بيحب مشجعي ريال مدريد يكسبوا خسروا. وزي ما فرقه برشلونه انهزمت نفسيا وحصل من خلالها نتائج كبيره جدا، ريال مدريد انهزم نفسيا في اخر دقائق المباراه، وشفنا عجائب الدنيا في الخطط التكتيكيه بالنسبه لناتشو وتشاوميني. الاثنين وقفوا جنب بعض فضلوا يتفرجوا على جريزمان، يا ترى جريزمان هيعمل ايه وهيحطها ازاي. وبكده اكون خلصت كلامي عن مباراه ريال مدريد واتلتيكو مدريد. كانت مباراة صعبة جدا، معرفتش اتفرج على اغلب تفاصيلها، معرفتش اتفرج على كتير منها لاني كنت بتفرج شوية على منتخب مصر شوية عليها، بس يعني كانت مباراة بتعوضني على القرف اللي بشوفه في ماتش مصر. كان معاكم احمد نصر، متنسوش تعملوا لايك. الى اللقاء.